راديو 6 تونس، الراديو اللي يسمعك. صحتك أبجل، صحتك أبجل. صباح الخير وصباح الورد، وتحية لكل السادة المستمعين، مستمعي راديو 6 تونس، مع النصيحة اللي تهمكم، النصيحة الطبية والغذائية اللي تجيكم على سعد الردوش في صحتك أبجل. برشا ناس تحب السهرة وتسهر برشا، واللي يسهر على التلفزة واللي يسهر connecté حتى للصباح، ومن بعد يمشي يرقد ويعدي نهار كامل راقد. هذا مش باهي لصحتهم، خاطر النوم الليل ما يعوضوش نوم النهار، وهذا ما أثبتته عديد الأبحاث العلمية. ومن مضار السهرة هي الأرق والتعب، ويولي الإنسان مش مرتاح حتى في طريقة نومه، وكما زاد يخلي العقل ما عادش يفكر كيف العادة، والسهرة المفرطة تخلي البدن والأعصاب تنهار فيسع. ما لا استحفظوا على أرواحكم وردوا بالكم من السهرة برشا، وماذا بكم ترقدوا بكري الناس الكل. نتمنى لكم صحة جيدة، بسلامة. صحتك أبجل، صحتك أبجل.